بعد ما هبط بلاغ ايقاف مهام الحماص وحجره من السفر، وهذا على خاطر حسب ما قالوا يتدخل في حاجات ما تخصوش ويعطي في رايه في حكايات ما تهموش. الحماص هبط فيديو يجاوب على البلاغ وتوعد فيه اللي باش يهبط يتظاهر في شارع الحبيب بورقيبة وباش يهبط يفك حقه بيدو كما قال هو في الفيديو. ترى خلينا نشوفوا مع بعضنا، هل الحماص كان عند كلامه؟ وهل زعما فما حلقة الليلة ولا لا؟ اي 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 اي، لا لا لا، علي علي، انا علي. هاوكا الحمد لله يا ربي، رجع الحماص. رجع كيفاش؟ رجع بالحوار. لا، الحوار حاجة كبيرة راهو. ساعة دوب ما وصلت لهم حاوروني زنس حوار، زنس حوار ما نحكي لكش. ساعة حطوني في طاولة، الطاولة المستديرة، قالوا لي الطاولة هذه نتاع الحوارات، ها، وحطوني في بيت وجابوا لي واحد عثمثمي جامع، قالوا لي هذا نمر واحد في تونس في الحوارات. ياك هو عاد وبدا يحاور فيا، يحاور فيا منا ويحاور فيا من غادي، منا ومن غادي، شخنا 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 شخنا، واحنا كيكا نتحاوروا ولنا نتجاذبوا في اطراف الحديث، نتجاذبوا، هو يجبد منا ونجبد من غادي، شخنا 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 مش normal. حتى من العثمثمي قال لي راه ملا حوار، قال لي نحيت خمج على قلبي، ملا جو، ملا شيخه، ملا شيخ. وبالنسبة للحماسه قال لي ارجع على روحك، ارجع على روحك، لا سانسر لا شيء، تنطلوا عليك، اي تنطلوا عليك، تستحق شي حاجة تنعاونوك. اي انا روحت شيخ، روحت ساعة ما كذبش اللي سماه نمر واحد في الحوارات، ما كذبش، روحت فريحه المسرور، انا هاكم تراو فيه. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. ها شبيعني زرقاء ونتوجع ونكوع. ليه؟ طحت في الدوش. أنا كل يوم بعد شقان الفطر نخلي يومي يتفرج في المسلسلات في الصالة، وأنا نمشي نحط كرسي في الفيراندا على روحي، ووليت نجم نعرف المسلسل اللي يتفرج فيه قليل حياة ولا بقداش المرة هي باش تقول وهي تتفرج يكب ساعده وياك هوات. آخر مرة خليتها تتفرج في فلوجة ومشيت حطيت كرسي، أنا قعدت منها وهي بدات يكب ساعده، يكب ساعدها، يكب ساعده، وشدت يكب ساعده، يكب ساعدها، يكب ساعده، يكب ساعدها، كاو تفشعت. انا قلت فاش قاعدين يعديو زعما في الفلوجة. دخلت عليها نلقاها تتفرج في publicité رانيا التومي وياسين بن قمرة. وزير التربية والتعليم عنده مشاكل مع معلمين، مشاكل متاع أجور، مشاكل متاع تلامذة ما راجعوش يقراو، مشاكل متاع حجب الأعداد، ريتوهم مشاكل هذوم الكل. وبالنسبة لسيد الوزير أكبر مشكلة هي مسلسل فلوجة. هاي قال لك المسلسل لازم يقف على خاطر فيه برشا مغالطات. أنا موافقك سيد الوزير، أكبر مغالطة في فلوجة هي ال toilette. Normal ال toilette تاع lycée كيكا، التواليت تاع lycée فيها صابون، صابون في toilette lycée. راهو أنا ال lycée اللي قريت فيه التواليت نتاعو فيها كان حاجة برك، حاجة ريحة الشياط هكا هو. راه مغالطة أخرى البروفيت نتاع المسلسل، يا أخي normal من اللي بدا المسلسل ما قربوا كان 3 أيام، 3 أيام مغالطة هذه. راهو السيد الوزير وصل قال اللي الرئيس قيس سعيد لازم يتفرج في الحلقة الأولى باش يوقف فلوجة. بالله تصوروا معايا دقيقة، الرئيس يتفرج في فلوجة، فالشخصية اللي ما تعجبوش يهبط فيها بلاغ ويقيلها من مهامها. الله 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 الله، شنو قال عليه؟ الله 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 الله. هاو باش يجاوبوا، هاو عطاوه حق الرد. Vraiment رد عليه، ها رد عليه. دقيقة دقيقة، هاو الاخر باش يرد له على الرد نتاعو. والله قالها له. استنى استنى، هاو الاخر باش يعاود يرد على الرد. ردوا علينا، ردوا علينا. شو هو راهو في رمضان فما زوز انواع نتاع ممثلين، ممثلين يمثلوا وممثلين ينبروا ويكلاشيو، وفي الممثلين اللي يمثلوا هكاك في رمضان، ممثلين تكسب وممثلين تحسب. انا نعرف ممثل اللي clashاه اكثر من اللي يمثلوا. déjà ننصحوا يبطل التمثيل ويدورها راب. اي انا ما فهمتش علاش الفازة هذيا ما تصير كان في خدمة التمثيل، ما تصيرش في خدمة اخرى. مثال، عمرك ما باش تلقى ززار هبط statut ينقد في ذبيحة ززار زميله في العيد، ولا نجار هبط story ينبر على طاولة نجار واحد اخر. en tout cas باش تفهموني انا سنة فين ما هو فما اللي يمثلوا، juste تحتهم اللي ينبروا على اللي يمثلوا، و juste تحتهم بالكل نجي انا، هو اللي ينبر على اللي ينبر على اللي يمثلوا. قالك فما مذيع سنة فاتر رمضان، هاي هو راهو كل رمضان عنده برنامج بعد شقان الفطر. ما فهمتش شنو صار سنة، رد برنامجه قبل الاذان هكا. هو معكم تعرفوا النميمة تفطر. sinon احنا ما تنساوش باش تفرجوا فينا كل نهار الجمعة 9 متاع الليل على plateforme شبابك، يوتيوب، انستغرام، تيك توك، فيسبوك. نهار الجمعة 9 متاع الليل، تنساوش هاك. اوي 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 اوي.